هادي فاتحة جالسة في العرس كتشوف يدين العروسة اللي هي خطيبه ولدها وهي كتحني. فاتحة وجهها تبدل وملامحها ولات قاسية من بعد ما كانت فرحانة وكتشطح. كلشي كان كيشوف في جمال الحنة ديال العروسة الا فاتحة، كانت كتشوف شي حاجة خلاتها تقرر توقف العرس ديك اللحظة. فاتحة قربات من يد العروسة وشدت لها صبعها الصغير، لقات فيه واحد الخالة جات في واحد البلاصة كتثير الانتباه، مخبيه وسط الزواق ديال الحنة. فاتحة ماشي سحاره ولكن عندها ذاكره قوية. داك الخالة اللي في صبع العروسة هو نفس الخالة اللي كانت عند البنت اللي سرقت ليها ذهبها هذه 5 سنين في الحمام وهربات بلا ما يشوف وجهها حتى حد. العروسة بدات كترعد، بغات تغطي يديها. فاتحة جرات يديها قدام كلشي وقالت ليها النقشه زوينة، وهاد الخالة ما كتمسحش بالحنه، ياك سناء؟ العروسة تخلعات. سناء سميت البنت الحقيقية. سحاب لك لا بدلتي سميتك وصبغتي شعرك غنساك، ولكن يد الحنة فضحاتك. الصدمة ماشي هنايا، الصدمة هي ملي سناء قلبت يديها. فاتحة تخلعات. ولا بغيتي تعرف النهاية الصادمه دخل كمل الحكاية في القناة. مرحبا بك على الدار دارك.